ما بين 2021 حتى 2023 لقيت المشاكل والعراقيل، ولكن حاولت باش نتجاوزهم وتجاوزتهم الحمد لله، هذا الفضل من الله سبحانه وتعالى. حتى 2025 23 حتى 2025 في هاد العامين خدمنا على بزاف ديال المشاريع الحمد لله. بداو الاشغال بحال السدود، بحال الطرقات، الاناره، اصلاح المدارس، النقل المدرسي، توسيع المراكز القرويه والصاعده اللي بغى سيدنا الله ينصرو. بنينا المراكز الصحية، وكاينين المراكز الصحية اللي مازالين غيتبناو في 2026 ان شاء الله، ومازال غنعطي الحصيلة. بداو الاشغال في الاعداديات، الثانوية، التاهيليه، وحتى حفر الابار وصلنا فيها بزاف ديال الابار ان شاء الله غنعطي الحصيلة. اللي كانت كاينين دوار اللي كانوا كيعانيو من نقص الماء.